السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير ويا مرحبا بالجميع، ويا مرحبا بالمتداولين والمشاهدين والمتابعين. معكم علي وحسين، ولحد الآن لا توجد أي فرصة على الدخول على كروس اليورو باوند، ومتى ما تواجدت الفرصة راح ندخل إن شاء الله. اليوم 12 مارس من عام 2019 ونستأنف إن شاء الله جلستنا لهذا الأسبوع، وأي فرصة للدخول راح يتم تنفيذها على كروس اليورو باوند. عدنا لكم من جديد، وراح ننفذ إن شاء الله صفقة بيع على كروس اليورو باوند. دخلت بيع على مستوى 86.5، وراح يكون هدفي إن شاء الله مستوى ال95. وكالعادة مسألة وقت ونتريا إن شاء الله إيش راح يصير معانا بالسوق. مرحبا بالشباب، رجعنا لكم مرة ثانية. واللي راح أسويه الآن راح أحط أمر معلق بيع على مستوى 86.40. حطيت أمر معلق بيع على مستوى 86.40، ونتريا السوق والأحداث اللي راح تصير معه، ونرجع لكم إن شاء الله بأي تحديث جديد. مرحبا شباب، رجعنا لكم من جديد وتحديث على صفقتنا. كان الأمر المعلق أنا حاطه على مستوى 86.40، لغيته ودخلت دخول مباشر بيع على مستوى 86.37، والآن إن شاء الله أهدافنا مستوى 86.12. عند هذه المستويات إن شاء الله عند هالمستوى إن شاء الله نتريا السوق ونشوف الأحداث ونعطيكم التحديث أول بأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مرحبا بالجميع ومساكم الله بالخير جميعا. نرجع لكم مرة ثانية لتحديث صفقتنا اللي دخلناها اليوم على كروس اليورو باوند. نروح نشوف الصفقة. اليوم 12. طيب، الصفقة الأولى دخلتها بيع على مستوى 86.5، وأفرجت عليه على مستوى 86.37. الصفقة ولله الحمد نزل السوق وعطانا مستوى الهدف على 86.12، ونزل حتى نياب لغاية مستوى 85.95. هذا ما تم تحقيقه. مثل ما انتم تلاحظون ما زال عندي الماينس بالحساب، تقريبا رديت رأس مالي كله بالكامل، وباقي ان انا ارد فقط الخسارة اللي موجودة واللي انتم تشوفونها. طيب، بحكم اني امتلك الخطأ بالنظام المتكامل للفوركس، اعرف اتجاه العملة وين راح تروح وين راح تي، وكيف اتخاذ القرار وشنو المطلوب ان انا اسويه، وكيف اقدر ان انا اخذ الموضوع هذا لصالحي وكادفانتج ضد الاموال الغبية او ضد البيج بانكس. طبعا ضد البيج بانكس صعبة شوي، لان المفروض ان انت تمشي معاهم، بدامك قاعد تمشي معاهم قاعد تحقق ربح، ولكن في بعض المرات انا عاكسهم زين واتشاغى معاهم.
عامة الحساب عندي الآن 24,120 دولار. نفذت صفقتين اليوم، جلسة اليوم بيع على مستوى 86.5 وعلى مستوى 86.37، وقلت لكم ان هدفي على مستوى 86.12 وتحقق لها الحمد وخرجت من الصفقات كلها. الآن هذا حسابي، ونستأنف إن شاء الله بجلسة الغد. أي فرصة على كروس اليورو باوند راح ندخلها وننفذ فيها صفقاتنا. هذا ما كان عندي لجلسة اليوم 12/3 من عام 2019، ونستأنف إن شاء الله بالجلسات الجاية، ونشوفكم على خير ودمتم بود ومحبة. كان معاكم أخيكم علي أبو حسين.